السلام عليكم الاخوات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي وقناتكم عالم نعمة تيفي. كي دايرين مع هذا البرد، كي دايرين مع المرضى. المهم راه اغلبيه ديال الناس سبحان الله كلشي مريض. اللي سولتيه كيقول لك راني مروح ضربني البرد هكذا. المهم المرضى تبارك الله كثيره في هذا العام. نتمنى يا ربي الشفاء العاجل لكاع المرضى المسلمين اجمعين يا ربي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وفكرة جديدة ووصفات اللي جربتهم انا ملي مرضت، ولقيت لقيت عليهم نتيجة اللي زوينة بزاف، وقلت علاش لا ما نجربهاش معكم. فراه الحاجة اللي كتصدق معايا كنجربها معكم باش نستافدوا جميعا. واللي بغيت نقول لكم لاول مره كيشوف هذه القناه كنقول لها مرحبا بك، ما تبخليش علينا بزاف الاشتراك وتفعيل الجرس باش ان شاء الله ديما يوصلك جديد الوصفات وجديد التدابير. ونبداو على بركه الله في الفيديو. فكيف ما قلت لكم جربت واحد 3 ديال الوصفات ونفعوني بزاف، وقلت ضروري نجربهم معكم. فنبداو على بركه الله بواحد المكونات الصراحه اللي بسيطه بزاف. هاد الوصفات اللي غادي نوريكم وهما لاش كيليقوا الناس اللي يعني ضاربهم البرد للصدر، اولا كيحسوا بهذيك التبوريشه جاياهم، كيحسوا بالمرض جاياهم. فيطاكيو بهاد 3 ديال الوصفات اللي غادي غنعطيكم 3 هما تقريبا بحال وبمكون واحد. فالناس اللي كيف قلت لكم، الناس اللي حاسين براسهم غادي يضربهم البرد، يعني اكيد كنحسوا بواحد التبوريشه، تنحسوا بحريق الراس، النيوف ديالنا كيسيلو. المهم بحال هاد سميتهم بحال هاد الاعراض. فانا جربتهم كيف قلت لكم ونفعوا معايا. ونبدا معكم باول حاجه جربتها ونفعتني، وهي الحليب والبصله الحمراء. فضروري تكون البصله الحمراء، لان البصله الحمراء تبارك الله راه المهم هي احسن من البيضاء، راه كلشي كيعرفها بلي هي احسن من البصله البيضاء. هاد الحمراء كتكون شويه حاره، ولكن المفعول ديالها الصراحه زوين بزاف. انا نفعتني بزاف. فالطريقه اللي كنستعمل وهي كناخذ واحد الكاس ديال الحليب، يعني المقدار اللي غادي نشرب، وكنديرو في واحد الكاسرونه وكان نفيضو. غير يلا يجيب لينا الحليب الفيضه، تنخويو فيه هذاك شويه ديال البصله المحكوكه. صافي كنحركو وكنخليوه حتى كيدفى شويه، يعني ما نشربوش وحنا هو سخون، تنخليوه حتى كيدفى شويه وعاد كنشربوه. ولكن خاصنا نكونوا حنا في بلاصتنا، يعني صافي بغينا نعسو كتشربيه كتنعسي، يعني ماشي كتشربو كتنوض كدور اولا تمشي لهنا وتمشي لهنا، لا، كتشربو صافي وكتنعس باش كتعرق وكتسخن هذيك البصله وكتولي لاباس. في الصباح ان شاء الله غادي تحسوا بواحد الفرق اللي زوين بزاف. تبعوها 3 ايام حتى ل 4 ايام، يعني راه ما تخافوا منها حتى حاجه. فهي تتكون غير مره غير بالليل كتشربوا هاد الوصفه غير بالليل. يعني كيف ما قلت لكم كتاخذوا الحليب كتفيضوه، يلا الحليب تيجيب لينا الفيضه، كنخويو فيه هذيك البصله وكنحركوه وكنخليوه حتى كيدفى وكنشربوه هذاك الكاس ديال الحليب. فراه زوين بزاف كينفسنا. وانتم راكم عارفين يعني الافاده ديال البصله شحال كبيره بزاف. يعني لا المناعه ولا الميكروبات او يعني بزاف ديال الحوايج زوينه لهم البصله. وهاد الوصفه حتى هي كذلك راه زوينه بزاف. انا نفعتني الصراحه بزاف وهي اللي كنت كندير بزاف. وكنت كندير حتى البصله مع العسل، غير الماء ديال البصله مع العسل، هذيك كنت نديرها يعني حتى وسط النهار. ولكن هاد الطريقه اللي عطيتكم ضروري ديروها بالليل. ودابا ننتقلوا للوصفه الثانيه. فبالنسبه للوصفه الثانيه كيبقى الحليب هو الحليب، وكنبدلو غير البصله هي اللي كنبدلو وكنديروا بلاصتها الحامض. فهاد الوصفه الصراحه قالتها ليا لوستي وجربتها ولقيت عليها الصراحه لاباس، ودرتها حتى لبنتي
والحمد لله صبحت ليا شويه في تحسن، يعني ماشي بحال كيف ما كانت. يعني حتى هي كذلك تبعوها يومين او 3 ايام وغادي تلقاو عليها راحتهم. وكاين اللي كيستعملها غير مره واحده وكيتنفس، سورتو الا يلاه بنادم كيحس بالمرضى كيطاكي بها حتى هي زوينه. وما نقولش لكم المنافع ديال الحامض، راه تبارك الله غني بالفيتامين سي، ويعني كيديروه الناس سوا مرض سوا ما مرضش، راه هو ضروري كيكون في المطبخ ديالنا وضروري كنستعملوه. يعني واخا ما نكونوش مرضين راه كنستعملوه. فراه حتى هو كنستعملوه بنفس الطريقه، حتى هو كنديروا الحليب في واحد الكاسرون وكنخليوه غير الله كيبغي يجيب لنا الفيضه، وتنخويو وتنعصروا فيه هذاك النص داك النص ديال الحامضه، يعني غير نص حامضه ماشي حامضه كامله، كتعصروا فيها داك نص حامضه. وراكم كتعرفوا يعني الحليب ملي تيكون مع الحامض راه كيولي لنا بحال الريب، فكنحركوه وكنشربوه وحتى هو كنشربوه حتى هو يعني وحنايا في بلاصتنا باش كيدير المفعول ديالو. فراه هاد الوصفه حتى هي زوينه بزاف، نتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر. والفوائد ديالها راه زوينين وكتار. نتمنى هاد الوصفه حتى هي تنال الاعجاب ديالكم. وانا هاد الوصفات كاملهم اللي عطيتكم راه كاملهم انا مجرباهم، لانني داز عليا واحد لاغريب اللي مجهد بزاف وما بغاش يبرى ليا. فما خليت الدوايات اللي شربت، ما خليت شربت بزاف ديال الدوايات وما داروا لي حتى حاجه. وقلت علاش لا ما نديرش شي حاجه طبيعيه، وفعلا نفعت معايا. فهذه الوصفه الثالثه والوصفه الاخيره، وكيف ما كتشوفوا الحليب وراس ديال الثومه. فهادو 3 المكونات اللي الفوائد ديالهم كبارين بزاف، والناس يعني يلاه توقدوا ليهم، يلاه ولاو كيعرفوا بالقيمه ديالهم، الثومه والحامض والبصله. هاد 3 المكونات يعني تبارك الله ولاو كيتمشوا بزاف. فهنا تقريبا كذلك نفس الطريقه كنفيضوا حتى هو هذاك الحليب كيجيب لنا الفيضه، وكنحكوا هذاك الراس ديال الثومه وكنخويوه فيه، كنحركوا كنخليو الحليب حتى كيدفى، يعني ماشي يبرد لا، يكون دافي شويه صافي. وكنشربوه حتى هو وكنشربوه ونكونوا في المكان ديالنا ديال يعني نكونوا صافي بغينا الناس، وكنشربوا هذاك الكاس ديال الحليب ونديروا لنا المنطقه والنعسوا حتى الصباح ان شاء الله. وغادي تشوفوا يعني كاين الواحد اللي كتعرقوا هاد البصله وهاد الثومه وحتى القضيه ديال البصله، يعني حتى فاش درنا البصله حتى هي كاين اللي كتعرقوا. فكانوا هادو هما 3 ديال الوصفات اللي شاركت معكم. نتمنى يا ربي يعجبوكم، ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم وتردوا عليا الخبر في لي كومونتير. فراه هاد الوصفات البنات يعني راه زوينين للصغير والكبير، يعني ماشي غير الناس الكبار فقط، فراه زوينين حتى للصغار حتى الاطفال، يعني ما تخافوا منهم حتى حاجه، غير الكميه ديال البصله تكون قليله. وحتى هما عطيوهم ليهم في المكان ديال النوم ديالهم، يعني بغيو ينعسوا وديروا لهم الطريقه اللي قلت لكم صافي وينعسوا ان شاء الله غادي يصبحوا لكم مزيانين باذن الله. والله يشافي جميع مرضى المسلمين اجمعين يا ربي. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى هذه الوصفات كذلك ينالوا الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده وفيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.